ولدي عاد الحال الجمعة جالسة ما بيا ما عليا حتى تعيط ليا باها، قال لي راه البنت ديالك انا حنا في السبيطار الزموري، راه الولد ضربه بحجر في عينيها. هزيت مشيت نقلب لشيات اللي تيقول لي راه حنا دابا الوقفة ديال الجمعة، مشيت ما خلاونيش ندخل بمرة. قال لك حنا البنت كاينه مع باها ما باقاش تدخلي انتيا. هي هذيك تدخل، خرجت البنت بحال هذا، خرجت لي بعينه بحال هذا كحلة حاشاكم. هي هذيك قال لك راه غير النفوخيه والورميه، راه دابا البنت تعود لاباس، راه ما بها والو. ديتها عند اختصاصي، قال لي راه كيفاش تقول لي هاد البنت النفوخيه دابا تعود لاباس، راه البنت العين ديالها مفقوسه، راه جوا شوفي. قال لك منين شدنا، قال لك واحد البيضة وانت تصيفطي لها حجره من الهيل، شي وقع لها في يديا، قلت لي كتهرس. قال لك راه العين ديال بنتك بحال هكاك، ولاستيك مني تقطع لي لاستيك فين كيوصل؟ قلت لي كيوصل للارض. قال لك راه بحال العين ديال بنتك بحال هكاك، راه العين الخيط ديالها تقطع والعين تفقسات بحال البيضة تهرسات. دينا سيدي هزيناها ديناها الدواء على حسب المدرسة نيت، الدواء السبيطار ديال اكدال دارت مليون، دارت العدسة ب1.5 مليون. ديك العدسة باقي واخا دارتها بحال ماشي ديالها، باقي تتشوف جوج من الحاجة والضبابه. قال لك دابا نعاود نطلبوا زهرنا، قال لك لا عاود دخلت شي وحده من برا نعاود نديروها ليها ونطلبوا زهرنا، ولكن تطلب قال لك المال بزاف وكثير، وانا ولدي غير كايه والراجل عيان. المدرسة ما درت معايا حتى هي حتى حاجة، مني قلت لك داروا ليها العملية ب1.5 مليون صافي هزات يديها من غير داكشي. الان ما قالوا لنا لا طبطوا راه تحرقات، صيفطوا لها النتيجة بيضاء في الاخر، قال لك ما حضراتش. ما درت لا شكاية لا حتى حاجة، ضربت بحجره في عيني. ما هي جابوا l'ambulance دخلوها حتى المدرسة، هزاو البنت لواحد الولد بحجره في عينيها. قال لك حدنا، قال لك حنا العائلة، قال لك حدنا 100,000 ولا 80,000. ولاش بغيت ندير انا 80؟ علاش بغيت نرد 80,000 ولا 100,000؟ ما داروا معايا حتى حاجة. والولد بدلوا ليه المدرسة، مشى تيقرا بلاصة اخرى، وقال لك با ندير عليه المستحيل ما يدخلش للحبس. وانا البنت هي ضايعة على البنت عندها 14 عام، وانا دابا ما خليت بها نفسانيا، ما خليت بها السويسي، ما خليت بها الناس يدوزوا العطلة في الربيع عند عائلتهم، انا دوزها غير في السبيطارات من هنا لهنا، وهي الراس ديالها تيبغي تفرقع. جلسي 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 لا انا المحكمة تاخذ لها ولدي غير الحقوق ديال الطفل، ياك تتقولوا حقوق الطفل ما يضيعش، انا تنطلب الحقوق ديال بنتي دابا، لا من المدرسة ولا من الولد، الحقوق ديال بنتي ما يضيعش، ياك تقولوا حق الطفل ما يضيعش، وحتى انا تنطلب الحقوق ديال الطفل ديال بنتي. هي دابا راه هي الكبيرة عندي، وقلت لك بغيت فيها زعما تنقدنا من الكرا وتنقدنا من هذه الساعة، راه هي ولا معاقه، ولات هي كنصرف عليها انا، زايدة في المصروف دابا ديالها. فما خليت بعد حتى طبيب، داكشي 20 درهم كيخلي لي الراجل باش نصرف بها على خوتها، كنصدق راكبه بها هكاك، ونعاودو نرجعوا على رجلينا، لا ركبنا ما نعاودو نرجعوا عاوتاني على رجلينا. ساكنة في حي نسمه، حي مريم، جهة الجرده.